بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ارتبط القرآن الكريم برمضان، فلا يكاد يذكر رمضان إلا ويذكر معه القرآن، ولا يذكر القرآن إلا ويذكر معه رمضان. قال الله سبحانه وتعالى يصف شهر رمضان ويصفه بوصف عظيم، فقال سبحانه وتعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فلم يجد أشرف ولا أفضل لوصف هذا الشهر العظيم إلا بأن يقول أنه هو الشهر الذي أنزل فيه القرآن. ولذلك الصحابة الكرام رضي الله عنهم تعلموا من النبي صلى الله عليه وسلم الملازمة الشديدة للقرآن الكريم في شهر رمضان، فكان عليه الصلاة والسلام إذا جاء رمضان تفرغ لتلاوة القرآن الكريم ومدارسة جبريل في ما نزل من الوحي، وأخذ هذه السنة الملائكية النبوية الصحابة الكرام من بعد النبي صلى الله عليه وسلم، فكانوا يكادون ينقطعون للتلاوة وللقرآن الكريم في رمضان، يحيون به ليلهم ونهارهم ويتدارسونه بينهم ويتلونه ويكررون تلاوته. ولذلك فإنني أنصح نفسي وأنصح إخواني وأخواتي المشاهدين والمشاهدات بالعناية الشديدة بالقرآن الكريم في رمضان، والعناية بالقرآن الكريم في كل وقت، ولكن في رمضان له خصوصية خاصة، فرمضان هو شهر القرآن.